ايه سيدي، على مين الدور هلا؟ ما بدها لا دور ولا شيء، ضاعتكم ردت اليكم. ايه. شو المعنى يعني؟ المعنى بدنا نسمع الحكاية من تم ابو حمدي الحكواتي، مو من تم ابو لطفي الكريشاتي. بسيطة بسيطة. طيب.